Feel like I'm King Kong. Name still going ding dong. Two girls getting more money and they don't rap, they sing songs. I stay with that pink on, pink furs and them pink thongs. Goons out if they blink wrong. Think hard but don't think long. Pink Friday had Eminem. Spit hard but I. باهي خلينا نوريكم الدواء اللي شريته باش نعملوا في l'opération، خاطر توا كي كنت في ال pharmacie تعمل لي، انا نقولها opération تقول لي كي intervention. يا بنتي opération، intervention يا غالية، قلت لها عملية وشقار وزرس طايحة، يلا في قيدي عملية عملية، قلت لها باش نبيص، قلت لها بيك عطاني 3 أيام راحة، عملية شنو intervention؟ لازم تقول، قلت لها باش نعمل fox eyes انا، هذيك intervention، باش نشنقل خشمي باش ننفخ intervention، اما هذه opération عملية. مش فهمتني، مش فاهم الوضع. كدس تعرف شنو عطاني؟ كدس بانبو، كدس يجي مرض يجي مرض في حالك. هذه الحاجة الوحيدة اللي خلصتها من الدواء الكل. هذه brosse à dents هي اللي نستعملها كي يبدا بعد العملية كده على البقعة فيها الخيوط. ذي دواء هي ذيك، ذي دواء شنو هي؟ وريو طبيت الحراب تذيك هو ذي، شنو باش نعمل بيه؟ تي نزلت مش عارف ذي دواء، ذي دواء، ذي حاجة، ذي طبة، ذي طبة ولا عيني يا غالي. انا معمل كان على الدواء هذا باش نحل الوجيعة، ترامادول ولا شو اسمه، بجاه ربي باهي ولا لا؟ الناس اللي تعرف. انا ماذا بيا يبدو هكا يزرقوا لي في المورفين كان لازم باش شكاع كبير. الله غالب، ممنوع على الحوامل، يفرحكم تديش تمشي انت عندك وجاعة وانت حابة مش تاخذ ترامادول، بعد الصغير وبعد لي في راسي وليد عشر، وانا بدي بيات يا غالي. لا لا لا، الدواء هذا لا، ما حطيتلكش code promo اللي شغال. المهم ترامادول هذا باهي ولا لا؟ قال لي هذا كي دكتور وجاع استعمل هذا، هذا باهي. يعني نقول لكم على الترامادول صبايا، كلكم مجربين وكلكم مدمنين وكلكم ريتوا تعرفوا الطب وكلكم شقيتوا وكلكم ناحية الزروس. باهي باهي، مش مشكل، مو العناد والخرا في الواد، هذه الحاجة مستانس بها أنا وياكم، لا مش مشكل مش مشكل. عندهم برشا les stars نتاع تونس ما تخطبوش وحطوا قلوب على تصاور رجالهم. تقول لي يا لالا باش نخطفوه لكم، راجل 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 يا غالي، شنو؟ كان يحبك وحاطط بك ما باش يعرف بك، شنو تخبيني في وجهك؟ دخلني انا، ها مينا، عاش تخبي ما كانش عاش تخبي. كيف تحب تخبي؟ خبي. انا ما تهبطش، تهبطي تخبي، انا مش نلعب معاك، انا نحب نعرفوا، راني نعرفهم الكل، انت ايوه تهبطيهم وصلوا يتعرفوا بالوقت، فهمتي؟ عاش تحطي قلوب.